مليح مليح، اقعدوا غادي، اقعدوا غادي، يعني تعب، اقعدوا غادي، اقعدوا غادي. باهي، اسمعوني مليح. بابا، شريت لنا اللحم بابا. تلوجوا على اللحم رمضان كامل وانتم تنقوا على اللحم، رمضان كامل مشيحين لي الريق متاعي على اللحم، مغبونين فيه اللحم. عمناول سيف عمناول ندور بيكم من عرس لعرس ونقول لكم كولوا اللحم، كولوا اللحم، هز في جيبك، حط في جيبك وهز كول اللحم، اشبعوا من اللحم حتى من الموتى. هزيتكم للفرق بتاع ولد خالتك، هزيتك للفرق بتاع ولد عمك انت، ونفختوا اللحم، ورمضان كامل تو شديتوا تلوجوا على اللحم. باباكم عنده اللحم ومخبي عليكم. هاي اسمعوني مليح، ها جبت لكم اللحم، اما راني خذيت لكم لحمه برك، لحمه واحده، هذيك الامكانيات بتاعي. لحمه برك يا بابا. اللحمه هذيك تكلفت 7000 فرنك، 7000 فرنك اللحمه هذه. ولذا باش نبدو واضحين من تو يا وليداتي، رانا اللحمه هذيا باش تقرعوا عليها الناس كل، الناس الكل باش تقرعوا على اللحمه الليل. اشكون باش ياكلها اللحمه؟ هي لحمه واحده قرعوا عليها الناس كل. ويكون في بالكم من تو ننبه عليكم، راني حتى انا وامكم زاده مش ندخلوا في القرعه. بابا اخي قرعه الحج هي. نعم، قرعه حج بابا هي. نعم، قرعه بتاع حج. ما تحشمش على روحك يا سي بولحناك انت. اش بيه انا وامك باش ندخلوا في القرعه؟ كان طاحت علينا قرعه ولا طاحت عند اي واحد ياكلها اللحمه، ما عندناش الحق. زاد باباك وامك يدخلوا في القرعه نتاع اللحم، كان طاحت القرعه على واحد منا ياكلها هو اللحم. علاش نقعدوا نفترشوا فيها ونملغصوا في ايدينا وكذا ونقعدوا نقسموا فيها كل حد مش ياكل؟ هاونا نعملوا على القرعه العائله كامله، واللي تطيح عليه اللحمه ياكلها. تدوروش بعض على بعضكم ويقولوا باهي هاو الليله باش نقرعوا على اللحمه، الليله الجايه نوعدكم نقرعوا على البريك، ومنا الليل 27 بحول الله، بحول الله منا الليلة 27 مفاجأة باش نعملوها لكم، باش نقرعوا على البنان. متفاهمين؟ شكون ياكل كعبة بنان؟ هيا بنمشوا عيطوا لكم، خلينا نجتمعوا الناس كلهم نقرعوا باش تكون شفافية مطلقة.